طيب ازاي ما نفكرش بدماغ الشخص الاخير؟ ازاي خيالنا يسمح لنا اننا نشوف نفسنا اهل للفرص، وانه في احتمال ان يكلل مساعينا بغير الهزيمه؟ اولا بالوعي، انك تكون صاحي لمخك لما يصعبها عليك ويضيق مساحتك، انك تكون عارف هو ليه مخك اصلا بيقول لك على حاجات مستحيله. مخك بيعمل كده عشان مكسل، ما هو الحاجات اللي هي مستحيله هو مش محتاج يعمل حاجه. عشان كمان كلمه انها مستحيله بتريح الضمير اكتر، لانها لو مش مستحيله فهي قابله للتحقق وانت ما بتعملش عشان توصل لها حاجه، فضميرك هيأنبك. ثانيا بانك تسال السؤال الصح، بدل ما تسال وتكويشن الفكره اصلا وتقول هو انا ينفع اعمل كذا، اسال هو ازاي ممكن اعمل كذا. هو انا ينفع ابقى رياضي في السن ده، لازاي ابقى رياضي في السن ده. هو انا ينفع ابقى شخص مش مدخن بعد كل السنين دي من التدخين، لازاي ابقى شخص مش مدخن. بدل ما تاخد مخك او مخك ياخدك في حتت ان هو ده ينفع ولا مش هينفع، خد انت الفكره هو ينفع ويتحقق ازاي. تالت حاجه، محتاج تبص على الجول مش على المدافعين، عشان الناس نوعين، في نوع بيبص على الحاجه اللي هو عايزها، وفي نوع بيبص على اللي هيمنعه من الحاجه اللي هو عايزها. انت رايح ناحيه الجول، بص على الجول، فكر في الجول، ما تفكرش في انه انا هيقابلني مدافعين كتير. ما انت اي حاجه هتعوزها في الدنيا هيقابلك فيها ناس. فكر ازاي تتعامل بدل ما تفكر في ايه المشاكل اللي هتقابلها. رابع حاجه انك تشوف امثله حقيقيه للحاجه اللي انت عايز تعملها، عشان في الغالب اي حاجه انت عايز تعملها هي اتعملت قبل كده، او حد عمل حاجه مشابهه للي انت عايز تعمله. الناس دي موجودين وافيلبل، تقدر توصل لهم على النت، تقدر تشوف فيديوز، تقدر تعمل اي حاجه عشان توصل اللي هم عملوها ازاي وفكروا فيها ازاي. ولو ما وصلتش للطريقه فعلى الاقل ده هيفتح عندك مساحات انك ازاي تدور على الطريقه، او هيعرفك ان ده اللي انت عايز تعمله ممكن وينفع. وهو ده اهم نقطه في الموضوع. خامس حاجه والاخيره، اتصرف كانك الشخص اللي حقق الحاجه اللي انت عايز توصل لها. لو انت عايز تبقى رياضي، ابتدي من دلوقتي تتعامل مع نفسك كشخص رياضي، وشوف الرياضي بيعمل ايه واعمله. انا رياضي فبعمل ايه؟ بلعب رياضه. انا كاتب فبعمل ايه؟ فبكتب وبطور اسلوبي وبقعد اقرا وبتعلم. انا شخص مش مدخن فبعرف نفسي كشخص غير مدخن، مش برفض سيجاره عشان انا حاليا مبطل، لا انا غير مدخن. الفكره كلها في الخيال، ان انا هتخيل شيء فهشوف له طريق، والطريق ده لما امشي هقابل طبعا تحديات وهقابل صعوبات، بس همشي ساعتها هوصل للحاجه اللي انا عايز اروحها. بعكس لما ما اتخيلهاش مش هشوف الطريق ومش همشي، فهتفضل صعب عليك قوي دي يا محمد. وهي في النهايه مش صعبه غير جوه دماغك او جوه خيالك.